تكرفصنا بزاف وزعما ما بغيناش نستسلموا، ولكن الوضع غادي وكيتكفس اكثر من اللي قبله. السلام الاخوان، لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير. شنو نقول لكم، ديما كنفيقوا على الجديد. اليوم فقنا جاو عندنا العسكر، قالوا لنا غتخويو من حدا السيت. صراحة ما عرفتش علاش زعما كيتعاملوا معنا حنا البنات هكا، ولكن عرفتي الله يدير لنا شي تاويل الخير، حيت بصح ما بقيناش قادرين نصبروا على هذا الشيء هذا. تكرفصنا بزاف وزعما ما بغيناش نستسلموا، ولكن الوضع غادي وكيتكفس اكثر من اللي قبله. كل نهار تنقولوا غيديروا معنا شي حل زعما ودخلوا لنا بحالنا بحال الناس الاخرين، ولكن الوضع غادي وكيتكفس. شربنا البرد، الشتا كطيح علينا، ما عندناش فين نعسو، ما عندناش ملايات، حوايج ما كاينينش. يعني الوضع غادي وكيكفاس، حق الله العظيم. الله يدير لنا شي تاويل الخير وصافي، حق الله. mais دابا ما عرفتش واش هادشي غير كيهددونا ولا يقولوا لنا زعما نخويو وكيديروا لنا هكا باش زعما نخرجوا في حالاتنا، ولكن المهم ديما كنفيقوا على الرعب ديما. الله يدير شي تاويل الخير لينا ولجميع المسلمين.